les amis, j'espère que vous allez bien. On se trouve dans une nouvelle vidéo en ce qui concerne la partie de l'analyse de sensibilité. La partie le module en général est dédié pour les trois ensembles et pour les deux ensembles de la filière économie et gestion. La partie la partie se divise en deux tranches. La première tranche qui est une analyse de sensibilité sur les coefficients de la fonction objective z. Et la deuxième tranche, ou la deuxième partie, quand je fais l'analyse de sensibilité sur les quantités et les ressources. L'analyse de sensibilité en général, est-ce que je vais faire de la première partie, par exemple, les coefficients de la fonction objective. La fonction objective qui par exemple, max z égale 2x1 plus 4x2 plus 3x3. C'est la fonction objective. علاش كنشوفو sur les coefficients. Les coefficients شنو هما 2 4 3 يعني les coefficients ديال les quantités. علاش كنشوفو هاد les coefficients les coefficients ce sont les prix. حيت الا عقلنا au début كنا قلنا هاد max z هاد l'entreprise ou le producteur ou le vendeur par exemple كيبغيو يماكسيميزيو le profit ديالو يعني augmenter le chiffre d'affaires ديالو ou le chiffre d'affaires كنا قلنا هو le prix fois la quantité. Ou la quantité, auparavant, par exemple, soit x1 est la quantité, le produit 1, x2 est la quantité du produit 2, x3 est la quantité du produit 3. Et par la suite, quand on 2x1, donc le bénéfice de le produit 1 plus le bénéfice de la quantité du produit 2 plus le bénéfice de la quantité fois la quantité du produit 3. Donc, on a une analyse de sensibilité sur les prix des produits. Ou l'analyse de sensibilité, est-ce qu'on cherche à déterminer un intervalle dans lequel peut varier Cj sans que la solution optimale ne change. Et là, par exemple, le produit. Par exemple, on a fait l'exemple x2, le produit 2. Le prix dialo, le bénéfice, il y a 4 unités monétaires, par exemple. Et 4, quand on cherche il a varié le prix غادي واش كنبغيو نشوفوا واش الا فارينا هاد لو بري هذا الا تبدل اولا بقى كيلعب في واحد الانترفال واش هذيك لا سوليوشن اوبتيمال ولا هذيك لا سوليوشن اون جينيرال غادي تبقى اوبتيمال او نو. غادي ناخذوا ليكزامبل هنا ديالنا في واحد لو طابلو. هذا لو طابلو الاخراني ديال لا ميثود سامبلكس حيت هاد لاناليز دو سونسيبيليتي كنديروها ا بارتير du dernier tableau de la solution optimale de la méthode simplex. Donc, on a par exemple, déjà auparavant, le prof, avec la question de l'analyse de sensibilité, fait un exercice ou l'examen, le produit. Qui le produit. Par exemple, quelle est la variation ou l'intervalle de variation du bénéfice ou du prix le produit par exemple 1 ou le produit 2 ou le produit 3 elle حسب شحال من produit كاين في هذاك l'exercice. Donc حنا automatiquement par exemple رانا غادي نتريتو le produit 2 donc راهي x2. Donc هنايا à partir du dernier tableau de la méthode simplex كنمشيو اشنو كنقولوا la première méthode كنحطوها كنقولوا on considère une variation ديال le coefficient C2 يعني ديال لا كونتيتي اولا ديال لو برودوي الثاني دو 4 غادي تولي 4 بلس دلتا. دونك غادي نغومبلاسيو ديك 4 اللي كانت عندنا في الاولاني ب 4 بلس دلتا. علاش؟ حيت قلنا هذاك لو بري اولا هذيك لو بينيفيس غادي فاري يقدر يتزاد يقدر ينقص. حنا بغينا نعرفوا الانترفال ديالو هذاك الانترفال اللي واخا يبقى محصور ما بين انترفالو. Par exemple, on a le 4 plus delta, غادي يفاري par exemple بين x ou y. أي valeur خداها في هذاك الانترفال خاص لا سوليوشن تبقى اوبتيمال. دونك هنايا كنجيو كناخدو 4 plus delta أولا 4 كنرجعو 4 plus delta. إلا لاحظنا حتى هنايا رجعنا 4 كانت عندنا 4 ورجعناها 4 plus delta. علاش؟ حيت إلا جينا نشوفو راه لو برودوي الثاني راه حتى هنا داخل عندنا هو x2 راه داخل عندنا في لي فالور دو باز. Donc automatiquement le bénéfice ديالو حتى هي راه خصنا نزيدوها 4 بلس دلتا. دونك هنا سي سامبل ملي كنحطو هادشي اشنو ليطاب اللي كتجي سويفونت. حنا اوتوماتيكمون كنحطو عندنا دو شوز اللي كي تافيكتا لينا اولا هاد لو شونجمون
كيكون عنده واحد لامباكت على دو شوز، على دو لين، على سي زد جي وعلى سي جي موان زد جي. علاش؟ لانه هنا كنعرفو زد جي راه هي هاد لي كوفيسيون فوا سي جي اولا فوا لي كوفيسيون ديال لي فالور دو باز. باغ اكزومبل 1 sur 3 فوا، باغ اكزومبل رجعنا لو طابلو الاولاني، عندنا 1 sur 3 فوا 4 بلس 5 sur 6 فوا 3 بلس موان 5 sur 3 فوا 0، غادي تعطينا 25 sur 6 اولا 23 sur 6 باردون. دونك هنايا غادي نجيو اون فوا تبدلات لينا سي جي و لي كوفيسيون ديال لي فالور دو باز حتى هما غادي تشونجاو، دونك اوتوماتيكمون زد جي غادي تبدل. دونك باغ لا سويت سي جي موان زد جي حتى هي غادي تبدل. الا جينا نشوفو هاد لا لين ديال زد جي منين جات، راه غادي نديرو 1 sur 3 فوا 4 بلس دلتا بلس 5 sur 6 فوا 3 بلس موان 5 sur 3 فوا 0، غادي تعطينا هاد لا لين، هاد لا فالور هادي. غادي نجيو لا دوزيام كولون ديال اكس 2 هي 1 فوا 4 sur 3 بلس 0 فوا 3 بلس 0 فوا 0، غادي تعطينا 4 بلس دلتا، ainsi de suite pour les autres colonnes. دونك هنا كنلقاو زد جي ابري كنديرو زد جي موان زد جي، يعني هنا باغ اكزومبل 2 موان 23 sur 6 موان 1 sur 3 دلتا، غادي نحطو لا فالور اتسيتيرا 4 بلس دلتا موان 4 بلس دلتا 0 0 موان 0 موان باردون، هنا كاينه واحد لا فوت مونسيوني 0 موان 0 غادي تعطينا 0 اي باغ لا سويت غادي نكملو لو طرافاي ديالنا. دونك هنايا حنا بغينا نعرفو الانترفال اللي غادي تكون 4 بلس دلتا، يعني الانترفال ديال 4 بلس دلتا باش نعرفو هذاك الانترفال. دونك هنا اشنو كنديرو حنا ديجا 0 0 هادو اوبتيمال، دونك حنا غادي خصنا هاد لا كولون هادي وهاد لا كولون وهاد لا كولون، خصنا نعرفو هاد لي سوليوشن واش الانترفال ديال 4 بلس دلتا باش نعرفو الانترفال ديال لوبتيموم. دونك هنا اشنو كنديرو، كناخدو هادوك لي 3 فالور ديالنا بثلاثه، كنجيو اون كونسيدير كو سو سون انفيريور و ايكال ا زيرو بثلاثه بهم، حيت حنا ديما فاش كنقولو هاد لي سوليوشن سون اوبتيمال خاصهم يكونوا انفيريور و ايكال ا زيرو. دونك باغ لا سويت خاصنا نخرجو لو دلتا، يعني لو دلتا نخليوه خارج بوحدو. كيفاش؟ غادي نديو باغ اكزومبل موان 11 sur 6 للجهه الاخرى، غادي تولي باغ اكزومبل هي موان 1 sur 3 دلتا انفيريور و ايكال ا 11 sur 6. ابري غادي نبغيو نحيدو لو موان حدا دلتا، غادي تبدل لنا الاشاره اولا لو السين ديال دلتا غادي تبدل، غادي تولي سوبيريور. وغادي نديو موان 1 يعني 1 sur 3 غادي نديوها الجهه الاخرى، غادي تولي باغ لا سويت موان 11 sur 2. لا ميم شوز بالنسبه لدلتا، غادي نلقاو في الاولاني دلتا سوبيريور ايكال موان 1 sur 2، ابري دلتا سوبيريور ايكال موان 5 sur 2، ابري دلتا انفيريور و ايكال 2 اللي غادي تعطينا. ابري غادي ناديسيونيو هاد لي 3 غادي نجمعهم، غادي نلقاو واحد الانترفال ديال دلتا اللي هو موان 5 sur 2 اي 2. حنا ما بغيناش نعرفو الانترفال ديال دلتا، حنا بغينا نعرفو الانترفال ديال 4 بلس دلتا. دونك شنو كنديرو، كنزيدو هاد لو دلتا كنزيدو عليه 4، دونك كنلقاو 4 بلس دلتا راهي هي كومبريز اونتر 3 sur 2 et 6. دونك هنا صافي تكون عندنا سالو لو طرافاي ديالنا، وكنقولوا انه لا سوليوشن ريست اوبتيمال طون كو سي دو ريست اونتر 3 sur 2 et 6. الا جينا لاحظنا هنا لو بري اولا لو بينيفيس اللي كيجيب لينا اولا لو بينيفيس كي نو رومبورت هاد لو برودوي 2 اللي هو 4 unité monétaire. الا هاد لو 4 unité monétaire هاد لا سونسيبيليتي ديالو بقات يعني كتفاري ما بين 3 sur 2 et 6، يعني تقدر تنقص حتى ل 3 sur 2 وتقدر تاوغمونتي حتى ل 6. دونك هاد الانترفال هذا كيف ما فاريا داك لو بري اولا لو بينيفيس لا سوليوشن ريست اوبتيمال. هذه هي لا ميثود ديال لاناليز سونسيبيليتي بالنسبه لو كوفيسيون، يعني ديال لو بينيفيس دو بري اولا لو بري ديال لو برودوي. Et la deuxième tranche de l'analyse de sensibilité, c'est qu'on a les membres des contraintes, ou les quantités des contraintes. Fait l'analyse, ou la tranche d'analyse, quand on cherche à déterminer un intervalle, qu'on peut varier une quantité de ressources sans que la solution optimale change. Donc les ressources, ou les ressources, E1, E2, E3. حنا هو كيقول لنا باغ اكزومبل هاد لا ريسورس، باغ اكزومبل غادي ناخدو هنا هذا هو لو بوا، هذا مثلا لو تيسو، وهادو لي زور دو طرافاي. باغ اكزومبل كيجي في ليكزارسيس
ou le l'examen, la question تيقول لنا quelle est la variation ou l'intervalle de variation ou تيقول لنا quelle est la sensibilité par exemple ديال le ressource numéro 1 اللي هي par exemple le bois. هنا كنجيو لنا la ressource numéro 1 راه هي E1 ديال le bois. كنجيو اشنو كنديرو كتكون حنا قلنا على لي كونترانت سور لي كونتيتي هاي قلنا سور لي كونتيتي دو ريسورس دونك كنشوفو لاناليز دو سونسيبيليتي ديال لي كونتيتي. هنا فاش كنعرفو او 1 كنجيو لي كونتيتي اللي عندنا هنايا هذه لا كولوم ديال الكونتيتي باردون لا كولوم ديال لا كونتيتي كتكون عندنا في لو طابلو الاولاني 20 سور 3 50 سور 3 اي 80 سور 3. اشنو كنديرو حنايا كنزيدو عليها هادوك لي كوفيسيون ديال الكونترانت ديالنا اولا ديال الريسورس ديالنا. باغ اكزومبل هنايا الى 1 سور 3 يعني غادي تكون بلس 1 سور 3 دلتا موان 1 سور 6 كنديرو موان 1 سور 6 دلتا. وعندنا هنا موان 2 سور 3 كتولي 8 على 3 موان 2 سور 3 دلتا. اي باغ لا سويت كناخدو هاد لي 3 كونتيتي خصنا حنا ناخذ كونسيديروهم. هنا كيكون العكس ديال لاناليز دو سونسيبيليتي ديال لو بري. لو بري فاش كنلقاو هاد لا لين لا ديرنيير لين كنحطوهم كنامبوزيهم انفيريور او ايغال 0. هنا كنحطو سوبيريور او ايغال 0. علاش؟ حيت اون كونتيتي راه امبوسيبل تكون يعني نيجاتيف. لا كونتيتي كتكون سوبيريور مي يعني امبوسيبل نقول عندي باغ اكزومبل موان 2 في لا كونتيتي ديال لو بوا يعني تتكون ديما يا اما ما عنديش يا اما عندي يعني ما عنديش 0 اولا عندي. دونك هنايا كنحطو 20 سور 3 plus 1 sur 3 delta supérieur ou égal à 0. La deuxième 50 sur 3 moins 1 sur 6 delta supérieur ou égal à 0. Et la troisième كذلك supérieur ou égal à 0. C'est-à-dire غادي يديروا le même travail ou le même volet de travail. غادي نتبعوا غادي نخرجوا دلتا. اش غادي نديروا؟ غادي نديو 20 sur 3 الجهه الاخر غادي تولي moins 20 sur 3. Après, غادي نحيدو 1 sur 3 غادي نديو الجهه الاخر غادي تولي moins 20 sur 3 divisé sur 1 sur 3. إلا درناها في لو كالكول راه غادي تعطينا moins 20. إلا طابيتوها في الكالكولاتريس غادي تعطي moins 20. اي باغ لا سويت كذلك غادي نخرجو هنا دلتا. ابخي غادي ناديسيونيهم وغادي نخرجوا بواحد لانترفال ديال دلتا اللي كومبري اونتر moins 20 et 40. ولكن حنا on cherche pas le delta, on cherche la quantité de ressources. Avec la quantité de ressources, تيقول لنا في la question يعني شحال غادي تفاريي par exemple. هو تيقول لنا يعني la quantité تيقول لنا par exemple la variation ou l'analyse de sensibilité par exemple de 60 ou la 200 ou la de 700 على حسب هو شحال غادي يقول لنا في la question. Par exemple هنا خدينا واحد la sensibilité في la quantité de 60 unités par exemple. Donc حنا غادي on cherche pas le delta, on cherche le 60 plus delta ou le delta plus 60. Donc غادي نزيدو هنا 60 في كاع لي كوتي. دونك غادي تولي delta plus 60 راه comprise entre 40 et 100. دونك لا كونتيتي ديال الريسورس غادي تكون محصوره ما بين 40 et 100. دونك عوض ما تكون حنا اوبارافون كتكون 60. دونك باغ لا سويت الا نقصات حتى 40 اولا اوغمونطات حتى 100 راه غادي تبقى لا سوليوشن اوبتيمال ou les valeurs marginales ou la quantité غادي تبقى optimale. يعني هاي كتبنا tant que la quantité de bois reste entre 40 et 60 les valeurs marginales des ressources restent valables. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا بارتي ديال l'analyse de sensibilité. هاد لا كيسيون كتكون ديما في l'examen يعني sous forme de variation. تيقول لك عطيني un intervalle de variation de bénéfice. إلا قال لنا لو بينيفيس يعني كنعرفو راه لو بري يعني كيهضر لنا على دو كاش. دونك راه لاناليز دو سونسيبيليتي ديال لو بري. إلا هضر لنا على لي ريسورس أو لا كونتيتي دو ريسورس دونك هنايا راه خاصنا نمشيو نديرو لاناليز دو سونسيبيليتي ديال لي كونترانت يعني لي كونتيتي دو كونترانت. هادشي اللي كاين. نتمنى تكون الاستفادة ان شاء الله الماكسيموم ديال الاستفادة. Et n'oubliez pas de partager la vidéo avec vos amis et de liker la vidéo. Et n'oubliez pas de vous abonner. Inch'Allah, on se retrouve dans une nouvelle vidéo où les غادي نتريتيو فيها واحد لا كوريكسيون ديال ان اكزامان اللي كانوا فيه des astuces très importantes اللي غادي نتريتيوهم ان شاء الله. Merci beaucoup et bon courage.